خاوتي اللي راهم يتبعوا في لاشين تاع الدريساج د شي خميس مليانة. اليوم كاين واحد الدواوات باه نوضحوهم نورولكم مليح، يساعدكم ويساعدنا كاع ان شاء الله اللي عنده الكلب وما عندوش كيفاه يعرف يدير الدواء تاع الحلوشة للكلب تاعو. المهم كاين واحد الدواوات باش نوريهم. عندنا هذه فيتامنت وعندنا هذه درونسيت راكم تشوفوا فيها. هذه تندار بور 10 كيلو، تندار لازم الكلب اللي يكون عنده 10 كيلو يندير له حبة. وعندنا هذه فيتامنت هاي هنا، هذه شوفوا معنا، هذه فيتامنت تقدر تريقليها هنا، تندار كل درجة كما راكم تشوفوا، كل درجة كما راكم تشوفوا في هذا الدرج، كل درجة ل2 كيلو، ستادير تبزق درجة ل2 كيلو حتى ل10 كيلو، فيها 10 كيلو. هذه دير 100,000 وهذه دير 20,000 الحبة، هذه درونسيت. وعندنا هذا الدواء راني كيما نسيرو هاو هنا، شوفوا مليح، هذا يسموه ماكسي تيربو، هاو شباب حاجة شابة. المهم جيت باش نوريكم الدواء اللي انا نستعملو للكلاب تاوعي خرج عليا وخرج على كلابي، سواء في المصروف ولا في الخدمة تاعو اللي في تاعو اللي يخدمو. المهم هذه درونسيت تقلع غير التينيا، تقلع حنوشة تقلع كاليتي تاع الحنش واحد، تاع حنوشة كاليتي تاع حنش واحد. وهذه فيتامين تقلع لي زاسكاريس تاع فان كاليتي تاع حنش واحد. لازم كي دير هذه المرة الجاية لازم تعاود لها بهذه، متقدروش ديرو كل مرة ديرو من هذا. المهم اليوم جينا بهذا الدواء اللي راكم تشوفوا فيه، هذا ماكسي، شوفوا مليح، هذا يقلع دو كاليتي في ضربة، يقلع التينيا ويقلع لي زاسكاريس. هذا على حساب انا التجربة تاعي اللي جربته في الكلاب تاعي وخرج عليهم، ونوريكم فيديو شباب باش تشوفوه سور بلاص لايف باذن الله قريب تشوفوه. المهم هذا الدواء حاجة شابة بزاف، حاجة اكسترا اوردينير، حاجة فور، انا عجبني بزاف والشهادة لله على كل حال. انا على حساب ما شفتش كيما هذا الدواء. المهم هذا الدواء يقلع التينيا ولي زاسكاريس، والبري تاعو موان شار بزاف، هذا يدير مابا يدير واحد 80,000 ولا. المهم وكي تحل القرعة هذه، كي تحل هذه القرعة تقدر تستعملها مدة عامين. هذا يندر ان سي سي، شوفوا هذيك لاسيرانك والراهي، هذا يندر ان سي سي بور 1 كيلو، جرعة واحدة في الكيلو واحد، في الوزن تاع الكلب كيلو واحد. كيفاش شحال من جرعة. المهم هذا الدواء حاجة ما شاء الله، وكي تفوت تحلو ما يتبيريماش، ما يخسرش، ما يفسدش، برك ديرو في بلاصة ما فيهاش لاميديتي، ما فيهاش سخانة، وان شاء الله كي تعاود تجي تخدم به تصيبو هو ما يحول ما يزول. وهذه لابارت، هذا المعجون لو كان تحل هذه كما راكم تشوفوا خاوتي، لو كان هذه لابارت تحلها وتخدم بها، كي تعاود ترجعها باريكزومبل تخدم بها على حساب لو بوا تاع الكلب، وتعاود ترجعها وتخليها مابا 15 جور، كي تعاود تجي ديرها كلبك يصرى ان بروبليم، باسكو علاه تفسد بالخف. هذه كيف تفوت تحلها تقيسها. هذه حنا عندنا هذا درونسيت، شوفوا الطبيعي، ها درونسيت بور 10 كيلو، ها كيما راكم تشوفوا، ها هنا ان شاء الله يبان لكم. هذه كي تفوت تحلها ما تقدرش تعطيها للشيو صغير كومبلي، باسكو الشيو صغير الماكسيموم الشيو اللي يوزن بزاف يوزن 1 كيلو 500 غرام
كيلو ورطل. المهم هذه هي، ما تقدرش تعطيلو نص. وزيد بزيادة هذا الدواء ناشف ساك، هذا المعجون ساك ناشف، وهذه لا كومبريمي فان ناشفة. مام كي دير لي تاعها تلقاها ساك في كرش الكلب. انا اللي عجبني بزاف عليها راني نهضر على هذا الدواء، فيه برودوي شباب كي ديروا للكلب ويطيح الدود. فيه واحد الجال، فيه جال الكلب كي يجي يقيس الدود في المخرج تاعو مع الديشي ما يصرالوش ان بلوكاج تاع الحنوشه، يبلوكو في المخرج تاعو، ستادير يخرج بساهل. ولو كان دير هذه ولا دير هذه ويجي الكلب يجي باش يدير لي بيزوان تاعو باش يجي ديكاجي، يدير له ان بلوكاج. هذوك الحنوشه اللي يكونوا في كرشو كي يجوا يخرجوا من اللور يبلوكو فما ويضروه، يدير له ان بروبليم. تجي تداويه تصيب روحك مرضو حاجه، مرضو بمرض واحد اخر. هذا فيه واحد ليكيد هو اللي يساعد الكلب كي يوسخ بطريقه سهله ويساعدو، فما ينضرش ما يذبحش ما يواسيش. وميمطو هذا الدواء كي تشربو للكلب تاعك واش يصرالو، باسكو حنا الكلب تاعنا كي يكون الكلب بزاف ناس اللي ما يعرفوش، كاين اللي يقعدوا في لاكاش تاع الصدر، وكاين اللي يقعدوا في المعده تاعو في لي زانتيستا. هذا يقضي على يقضي على اللي في الصدر ويقضي على اللي في المعده، وميمطو ينحي حتى البيض، ينحي هذا بزاف صوالح. انا هذا هو اللي عجبني، باسكو كي شربتو للكلاب صغار ولا الكلاب كبار يتقيا اللي يكون في صدرو يتقياه، واللي يكون قريب للمعده ولا في المعده يديكاجيه من اللور. هذه هي خاوتي، وان شاء الله هذا الدواء يعجبكم. وهذا الدواء منتوج تاع الجيري، تلقاوه في المغرب، تلقاوه في ليبيا، تلقاوه في تونس، تلقاوه في مصر. يبعث لي في لاشين ولا يبعث لي في لاباج تاعي، ونوريكم الطريقه مليحه اللي تخرج عليكم كيفاش تبدا بالدواء هذا ولا هذا ولا هذا. دوكا انا وريت لكم الدواء اللي نديرو لكلابي ويخرج عليا، ولقيت راح هادو يمشيو عندهم امو. اليوم جينا نديرو لهم دواء تاع الحنوشه باش نديرو لهم فيرميفيش. راهم اجا ماكلاوش 6 سوايع، ولازم ما ياكلوش يكونوا اجا باش تقدر دير الدواء تاعك، باش لي في تاعو يخدم خدمته. المهم راهم دايرين روطار تاع 12 يوم، نورمالمون كي يكونوا في عمرهم 18 يوم تقدر دير لهم الدواء تاع الدود. واليوم جينا نديرو لهم الدواء تاع الدود، نشوفو ريزلطا تاع الدواء هذا ان شاء الله يعطينا نتيجه مليحه ان شاء الله. المهم هذا هو الدواء هذا، شفاو عليه. نشوفو نقدرو نديرو للجرو تاعنا اذا كان في عمرو، اذا كان فيه البوا 1 كيلو نديرو له حنا 1 سيسي، سيتادير جرعه واحده. واذا كان فيه 2 كيلو نقدرو حنا نديرو له 2 جرعات. كيما هذا نقدرو نديرو له 2 جرعات، باسكو معمر بالحنوشه وراه داير روطار بزاف تاع 12 يوم تاع الدواء تاع الحنوشه. كيف يتشرب اجا 6 سوايع ماكلاش، تقدر تعطيوله هكا. فوالا هذا هو الدواء تاعنا، راه شويه تاعنا. وان شاء الله دوك نشوفو ريزلطا تاع الدواء هذا واش يعطينا.
هادو هما الحنوشة اللي لقيناهم في الكلاب تاوعنا. دو شيو لاج تاع ان موا جامي دارو فيرميفيش. اليوم لقينا فيهم هادو الليفا كامل. سبحان الله. نورمالمون هادو يتفرميفيجاو 20 جور. هادو هما الحنوشة اللي لقيناهم في لي شيوت تاوعنا اللي درنا لهم فيرميفيج في الليل. شوفوا يا جماعة، شوفوا سبحان الله. راكم تشوفوا الحاجة اللي ما تخليش الكلب مليح في حياته وما تخليش يصوفي في حياته. هذه هي الحاجة، الوقاية يا جماعة. ان شاء الله نديرو لكم فيديو وبفضل ربي سبحانه وبفضل هذا الدواء ومول هذا الدواء اللي خرجنا هذا الدود كامل اللي كنتم تشوفوا فيه الحنوشة هذو. يا خويا الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك على الدواء هذا. الدواء هذا مشكور بزاف، واستناو الفيديو شباب تاع هذا الدواء. ناجح 100%، ناجح 100% ان شاء الله، ان شاء الله بربي. درنا للشيو تاعنا الصغير الدواء تاع الحنوشة، نخلوه يقعد ساعتين باش نعطولو ياكل ولا يشرب الحليب ولا يرضع يماه. كيفاش تقدر تستعمل هذه الأدوية تاع الدود؟ الكلبة لما تجيها لاشالور، لما توجد النهار الأول دير لها الدواء تاع الدود، والكلب اللي تكون راح تكوبليها بيه تزيد دير له فهم الدواء تاع الدود. من بعد اللي تولد 18 يوم كي يولو في عمرهم الكلاب الصغار، كي يولو في عمرهم 18 يوم تقدر دير لهم الدواء تاع الدود للكلاب الصغار. كل 15 يوم تقدر دير لهم الدواء تاع الدود لمدة 3 شهور. كي يولو في عمرهم 3 شهور تحبس لهم الدواء تاع الدود، كل 3 شهور تزيد دير لهم. وهذه هي الطريقة اللي إن شاء الله تساعدكم. واللي عنده كلب اغريسيف قبيح ما يقدرش يحل فمه ويشرب له هذا الدواء تاع الدود، يسي يعطشو ويعطيلو على حساب الوزن تاعو في كاس ما ولا نص كاس ما، ويعطيلو يشرب وان شاء الله يكون ليفي تاعو هذا هو باذن الله. امور من بعد اللي نديرو من بعد الوقاية، إن شاء الله بعد الوقاية تاع الدود، بعد الوقاية تاع الدود، بعد اللي درنا الدواء تاع الدود وتاع الحنوشة هادو كاين هادو دي فيتامين نزيدو نتبعو الكلب تاعنا، على خاطر المدة اللي كانت فيه الدود كان يضيع في البوا تاعو نسيو ريكيبيروه بهذا لي فيتامين. هذا فيتامين، هذا تيربو فيتامين، وهذا تيربو كالسيوم. هذا تيربو كالسيوم فيه كاع أنواع الكالسيوم، اللي يسحقها الكلب في الكور تاعو. فيه الكالسيوم، فيه الزنك، فيه الكالسيوم، فيه الزنك، فيه الكيف، فيه الصوديوم، فيه المغنيسيوم، فيه كاع واش يسحق الكلب في الكور تاعو. المهم هذا مليح بزاف للكلب صغير ولا كبير. وهذا فيه الادي 3 فيه لي فيتامين كامل واش يسحق الكلب. يسحق الكلب اللي عنده وذنيه روطار ما طلعوش، اللي ما عندوش كالسيوم في العظم، اللي ما عندوش لي مورشون فيكسيرو الكالسيوم في العظم. يسحق كلش، اللي رجليه بانال، اللي رجليه محلولين، اللي رجليه كروازي، يسحق قاعدين واش يسحق الكلب في هذا.
حتى الكلب اللي يدير لاكوبلومون مع لا فيميل ويتعب يسحق هذا. المهم هادو لي فيتامين ملاح حتى لا بيغمونطاسيون تاع الكلب، لا كاليتي دو بوال، سيتادير النوع تاع الشعر تاعو، والكلبة اللي تكون ترضع في ولادها، ولا الكلبة اللي تكون أميزبا اللي تكون اللي تكون أونجيستانت مليح ليها بزاف، يزيد لها في الحليب، يقوي لها، يزيد في المناعة تاع الشيوخ، يعطيلو المناعة، يعطيلو لي زونتيكور. هذا هو لي فيتامين تاوعنا، هادو يمشو مع بعضياتهم.